السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عودة أخرى مع ديليس رقية. كديرنا البنات بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد ونهار جديد. اليوم البنات لأول مرة على القناة ديالي غنوريكم تنظيم الكونجيلاتور بالنسبة للبنات اللي باغيين يحضروا تحضيرات رمضانية. وبالأمانة البنات هادشي راه كنديرو طيلة السنة. هنا البنات شديت الكونجيلاتور ديالي، خويتها وبغيت ندير تحضيرات مع البنات المسبقة. الكونجيلاتور كما قلت لكم راه غسلتها البنات بشويه ديال الخل والحامض، وكندوز عليها واحد شويه ديال الليكيد ديال الفاني باش تعطيني ديك النسمه. هنا البنات انا حضرت عندي واحد الكميه لا باس بها ديال مطيشه وديال الليمون والحامض، وبغيت نتقاسم معكم هاد التحضيرات هذه. هنا البنات مطيشه انا راه غنحضر بها مطيشه ديال الحريره. غنوريكم الطريقه ديالي اللي كتجي زوينه وواعره وصحيه 100%. وهنا عندي واحد الكميه ديال الليمون وعندي الحامض، يعني العصير ديالي الغني عن التعريف، وكنخدم فيه به في لي كوموند وكنديرو يعني ما كيخطانيش. جوج ليمونات وحامضه. انا غنحط لكم الرابط ديال العصير في صندوق الوصف. بالنسبه البنات كما قلت لكم الليمون والحامض واحد الكميه، جوج ليمونات وحامضه، يعني شريو فين ما لقيتو الليمون شريوه والحامض. دابا ما بقيتش كندير جوج ليمونات وحامضه في بلاستيكه، يعني كنشري كميه ديال الليمون كنحتفظ بها في اكياس، والحامض في اكياس. النهار اللي كنبغيهم كنجبد جوج ليمونات وحامضه. هنا راه منشفاه وغنديرو في اكياس تجميد. بالنسبه للمطيشه انايا كنقسمها على جوج وكنحيد ليها الزريعه، لان الزريعه كتكون حامضه صافي. وكناخذ واحد البرمه وندير فيها هاد المطيشه هادي وغنديرها على النار. هنا بالنسبه الليمون والحامض كما شفتوا معايا راه غسلته مزيان لان كيتطحن تقريبا بالقشره ديالو، ومسحته ونشفته ودرته كل وحده بوحده. هنا البنات غنوريكم الكونجيلاتور ديالي، يعني اشنو كيفاش كننظم فيها الحويجات اللي كنبغي نجمد. هنا كتشوفوا عندي واحد لي بوكس، هاد الخضرين هادو راه خديتهم من ايكيا، يعني ما غاليينش ولاقوا ليا انا للتنظيم. هنا كما شفتوا معايا رانا درت اكياس فيهم الحامض والليمون. كما قلت لكم في صندوق الوصف غتلقاو الرابط ديال جوج ليمونات وحامضه، العصير ديالهم اللي كيجي خطير بزاف. هنا كما شفتوا معايا واحد لي بوكس راهما لتحت، واحد عمرته كله ليمون وحامض كما كتشوفوا معايا. هنا راه عندي كميه كثيره ومازال غنزيد. دابا راه الوقت ديال الحامض والليمون، فلا باس حنا نستافدوا منه. رانا سبقت ودرته هذا الليمون والحامض اللي غسلت وشفتوه معايا، يعني ما كيخسرش البنات وكيبقى من العام حتى العام. يعني نستافدوا ما امكن بالحاجه اللي كتكون غاليه في الوقت ديالها، علاش لا ما نديروهاش في كونجيلاتور. وفي هذا البوكس هذا راه كيما كتشوفوا واحد شي حاجه اللي هي في الكرونه، راه هذيك الباربه البنات حتى هي. كان جاب لي راجلي واحد الكميه كثيره من الباربه، عطيت منها ولكن غتبقى عندي انا غتخسر. انا كنشدها كنسلقها وكندير نخليها حتى تبرد وكنسلقها عفوا ملي كتبرد كنقسمها على اكياس كتجي خطيره مع هذا العصير هذا اللي قلت لكم. حتى هو هذا العصير هذا راه كنطحن معاه جميع الفواكه والخضر، كندير الباربه مع خيزو حتى هو كنديرو في العصير. هنا في هاد الجهه هذه لان انا عندي الكونجيلاتور كبيره. هنا عندي الخبيزه حتى هي كنستافد منها. وهنا بديت كنجمع الجلبانه. دابا الجلبانه البنات راه الوقت ديالها حتى هي راه جمعتها، وما كنستعملش البنات الحاجه اللي كونجولي دابا، لان دابا كنخزن في الكونجيلاتور وكنستعمل الخضره اللي كاينه دابا. يعني كنستهلك كنشريها، ولكن هاد الشيء كنجبدو النهار اللي ما كنلقاش فيه الجلبانه. هاد السوبيره هادي دايره فيها الموتزاريلا ودايره فيها الجبن الاحمر. بالنسبه هاد الشبكه هادي اللي كتكون الفوق كنستعملها لبزاف د الحاجات، منها الحاجه اللي كنبعد هاد الشيء من مثلا الخضره باش ما الريحه،
اولا الحوت عندي ولا شنو، هاد الشبكه الفوقانيه دائما كنخليها شي حاجه لتزيين الحلوى. هنا عندي البينيا، كتشوفوا البيستاش، النوازيت، بزاف د الحاجات. هنا في هاد البوكس هذا يعني عندي جوج، واحد عامر والاخر خاوي، يعني حتى هو ان شاء الله من يقرب رمضان خصني نجيب الحوت محدو بثمن مناسب، لان احنا عارفين بان احنا المغرب هنا عندنا الحوت غالي، سيرتو ملي كيكون رمضان. يعني كما كنقولوا ماشي اي واحد فينا كيشري الحوت، خصوصا الحوت البيض كيكون شويه غالي. انا في هذه الوقيته هذه فين كنشري الحوت اللي كنستعمل لرمضان، ودائما فين ما يكون الحوت من غير رمضان، انا رمضان ما كنشريش فيها نهائيا الحوت. هنا عندي الكروفيت وعندي الكالامار وعندي تقريبا شي 6 كيلو ديال الفرخ. مني كنشوف الحاجه اللي هي مزيانه في متناول ديالي وفي البيدجي ديالي كنشريها، يعني ما كتخسرنيش. يعني الا كان كوموند عندي على غفله كنلقى الحوت، يعني بغيت بسطيله ولا تشهى ولادي شي حاجه يعني كنجبدها وكنجيبها. يعني في رمضان كيكون شويه الحوت غالي، كنصح البنات اللي عندهم كونجيلاتور يجيبوا الحوت. وشي نهار الا بغيتو صاحبه السمك اللي كناخذ من عندها من درب السلطان اللي هي معروفه عند الفريقوات كبار، نقولوها ليا خليوها ليا في التعاليق ونقولها لكم ونقول لكم العنوان ديالها. هنا البنات راه البرمه انا درت فيها هذيك الماء، ودرت فيها كاس واحد الماء، عفوا درت البرمه فيها مطيشه، ودرت كاس فقط ديال الماء معاه تقريبا واحد 4 كاس ديال الزيت ومليحه صافي، وخليتهم على النار حتى غلات مطيشه. انا ما كنسلقهاش، غير ان فوا كتغلى كنطفي عليها وكنخليها حتى للصباح. هنا البنات فقت بكري ولقيت مطيشه ديالتي راه بردات، ودابا غنبدا نطحنها. علاش فقت بكري البنات؟ لان مطيشه كنعرفوها كتحماض، يعني ان فوا تبرد خصنا نطحنوها. هذه هي الطحانه، يعني الشبكه اللي كنطحنوا فيها، الصفايه اللي كنطحنوا فيها باش القشور ديال المطيشه والزريعه كتبقى لينا في هاد الماكينه المانيال. صافي كنحتاجوا الاكياس ديال التجميد. هنا البنات غنبدا نطحن، يعني اي عائله مغربيه عندها الطحانه المانيال ولو يكون روبو او لا اي حاجه عندنا، يعني هاد الماكينه ما كنستغناوش عليها. كنطحنوا فيها مطيشه، كنطحنوا فيها الحوت. يعني لافونتاج اللي فيها هي ديك الشبكه كتخلي مثلا القشور ديال المطيشه بالنسبه للمطيشه، ومثلا في الاسماك ولا شنو كتخلي ديك الصفايات الرقاق، جلدات الحوت. يعني عمليه بزاف وانا ما كتخطانيش. هنا البنات شوفوا اللون ديال المطيشه، راه ما درت فيها لا عطريه لا حتى شي حاجه، الا 4 تقريبا كاس ديال الزيت وشويه الملحه. صافي هادشي اللي درت وكاس الماء كنخليوها خاطره. هنا غنجيب المعيار اللي غادي يقدني انا مثلا في الحريره ديالي. انا عندي هاد الكاس هذا، الكاس هذا هو اللي كنقيس به ديك الحريره، المقدار اللي غندير في الحريره ديالي. وهنا خديت زلافه عاديه ولبستها بواحد البلاستيك غذائي اولا ديال الكونجيلاتور، ونبدا نعبر على القياس اللي بغيت انا. يعني هذه صدقوني هاد الطريقه ديال المطيشه احسن بشحال من مره بمطيشه اللي كنحكوها خضراء، لان كتعطي واحد الطيبه، واحد النسمه ديال الحريره ديال زمان، اللي مني كندخلوا مثلا للدرب ديالنا في رمضان كنشموا ديك الرائحه ديال اللي ولينا كنتوحشوها ديال زمان. يعني هذه طريقه ديال جدودنا وديال مواتنا. هذه الطريقه هذه يعني كتسلق نص سلقه وكنطحنوا، كتجي خطيره في الحريره وكتجي زوينه في الكسكسو وحتى اقتصاديه. علاش البنات؟ لان في الايام ديال ان شاء الله في رمضان كنا كنعرفوا مطيشه كتزاد في الثمن ديالها من مثلا 160 حتى ل 10 دراهم. وعلاش ملي كتكون مطيشه بجوج دراهم ولا درهم ونص ما ناخذوهاش رخيصه وتبقى لنا في الكونجيلاتور ديالنا وكتسمى داخله هادشي في الاقتصاد؟ علاش لا؟ في العوض نشريو مطيشه غاليه نقدروا نشريو شي حويجات اخرى اللي نستافدوا منهم اخرين. هادشي اللي كاين البنات. هنا انا غنزيد معكم واحد مثال اخر. غناخذ البلاستيكه ديالي غنلبسها في ديك الزلافه وناخذ القياس اللي غنخدم به انا. نتوما ما تشبشوش بالقياس ديالي، يعني اللي عنده 2 الناس ماشي هو اللي عنده 4 الناس، واللي عنده 4 الناس ماشي هو اللي عنده 6 الناس. يعني هذا المقدار هذا
كيقدني في الحريره ديالي انا اللي كدير ليا يومين بحال اليوم والغد ليه. مثلا جاو عندي الضياف مثلا في رمضان كناخذ جوج بلاستيكات اولا ثلاثه على حسب الافراد اللي عندي اللي غادي يجيو يفطروا عندي. وكما قلت لكم البنات بالامانه هادشي البنات راه ما كنديروش غير في رمضان، هادشي كنديرو، هاد الكونجيلاتور ديالي كنعمره بداك الشيء اللي كيكون عندي رخيص وكيجي الوقت واحد الوقت اللي خاصني نشري انا غالي. هادشي اللي كاين، وكنتمنى الفكره توصل لجميع الامهات والعيالات صاحبه التنظيم والتاويل. صافي هادشي اللي كاين هنا، راه كنقطع شويه الفائض ديال هذيك البلاستيكه باش ما تبقاش مبرزطاني. صافي وكناخذ واحد اللاطه اللي هي كبيره كتجيني في يعني اللي غتجيني على قد يعني تخشى في الكونجيلاتور. غنستف هذوك البلاستيكات ديال المطيشه، وكنأكد مني كتكونجلا هاد مطيشه دائما كنديروها اما في شي بواطه ولا في شي بوكس. علاش؟ لان مطيشه هذا السر من اسرار اللي كيخسر الفريغو هو مطيشه. مطيشه البنات ما كديرش منها الفريغو، يعني في الشبكه اولا في الطاجيره ديال الفريغو ما يمكنش لينا نحطو مطيشه. وهذا كان قالها لنا صاحب اللي كيصاوب هادشي ديال الثلاجات. وانا حتى انا هاد الفكره خديتها من الوالده ديالي، حتى انا كندير بواطات. وتبارك الله دابا لي غونجمون راه بزاف، البواطات راه بزاف. مني غتكونجلا ليا هاد المطيشه غنديرها حتى هي في واحد الغونجمون، ونديرها حتى هي في الكونجيلاتور. هادشي اللي كاين، وكنتمنى الفكره توصل لجميع البنات ولا البنات اللي يلاه فاتحات البيوت، يعني كفكره ديالتي وصافي. وان شاء الله المره الجايه غنوريكم كيفاش كنحضر خضر اخرى اولا فواكه اخرى في الكونجيلاتور، ومنها الحمص، العدس، الفلفله، يعني الانواع والاشكال اللي كندير انا في الكونجيلاتور ديالي. وهنا غندخل هاد اللاطه كما قلت لكم، هاد الكونتيتي هادي راه خرجت ليا تبارك الله 9 ديال المطيشات، يعني 9 ديال المرات. والى اللقاء، بسلام عليكم.